بزاف ديال الناس كانوا كيتسناو الموقف ديالي من هذا الشيء اللي وقع، خاصة وان الموقع مرتبط بالاسم الشخصي ديالي، حيت عبد ربي الضعيف هذا امامكم هو المؤسس ديال موقع اشكاين. المقال كان غير مناسبا، وتوقيت النشر ديالو ايضا كان غير مناسبا البتة، ولكن المقال في الاساس كان غير مناسب. بغينا ولا كرهنا راه مرتبط بالاسم ديالي، انا فقط يعني مدير اداري ديال الشركة اللي عندها الموقع، ولو انه انا ما كتبتش المقال، ولو انه انا ما موقعش المقال، ولو انه انا ما عنديش دخل في الخط التحريري ديال الموقع الصحفي اشكي، ولو انه انا ماشي المسؤول القانوني على ادارة النشر، ولكن كنعتبر نفسي كمؤسس ديال الموقع باغي نقدم انا ايضا اعتذار اللاعب ديال المنتخب الوطني زكريا بوخلال. ذاك المقال ما كانش خصو يتنشر. ونقدم ايضا اعتذار للجامعة الملكية لكرة القدم في شخص رئيسها فوزي القجع.